داشتم و دارم، توی عمر دوبارم. والله بطلان هذا الذي. اي، السلام عليكم. السلام. ماشي، ناس رجلك عندك، العالم قاعد تجي، شلونك؟ هلا، شلونك؟ روح طالع ترى من الجو. شوك ايش بيك؟ روح طالع. اسكت اسكت. شوك ايش بيك؟ 20 شاي نصب على الاسهم ودي. شنو 20 شاي نص ولا سمع؟ وديت الواحد هسه شاي، حطيت له شاي بيده، قلت شنو هالشاي؟ شو مربى؟ انت وديت له؟ انا وديت، لا، امك كانت. وديت له شاي. نمتهي غزور، نمتي غزور، حط المليح بالشاي بلكتي غزور. ويا هاي؟ لا، ما يغزر. ولا لا تحط له انت مليح، تحط له شكر، جزء ما حاط له انت مدينة هو شاي. بس شاي، بس شاي. بس شاي. لا، شو اسكت والله خبلتنا التدرب. يا ام داك، اي والله عطنا، هو مو صدق صدق بالقهوة، حاط له غير وياك، اي والله. السلام عليكم مرتضى، شلونك؟ السلام. شو اخبارك؟ شلون اخبارك؟ عليك الله يسلمك. والله والدي اخوي، شنو السالفة؟ شكو؟ لا لا، مريت هذا الشهر، لا هاي. والله حقك، صار لي 3 اشهر ما واصل. حقك علي، حقك ابو مصطفى، والله حقك. والله ما يصير اخوي، ما يصير، ترى انا حقك. انا الشغل طلعت قبل لك هذا الشهر، هذا اليوم 6 بالشهر وانت ما دافع دينات. حقك علي يا ابو مصطفى، حقك يا معود. هو وين عنده هذا راتب؟ أخوي راتب ترى ما يصير، والله ما تدري يصير. انا ماخذ سلفه، ماخذ سلفه وقاص يعني. وانا على باب الله قاعد افكر بيه يا اخوي، انا على بسنين. باب الله افكر بيه. اي اخوي، شنو السالفة؟ يعني انت هذا الشهر كل شيء ما انطيتني. مو تدري بي يعني، ولا 100000، قلت انا 100000، خمسة طالبيني، ابو اوس طالبني، ابو حسين طالبني، كذا طلبتني. ابو مصطفى. لا، شلونك؟ شلونك؟ انت جيت من الشغل؟ هاي والله. شلون حالك؟ جيت من الشغل. انا اجيب لك اكل شيء. معود. أجيب لك شيء. لا لا، شو هذا؟ شو احكي طالع؟ تروح. اي ابو مصطفى، هسه بتغدي؟ شو اجيب لك؟ غدي، ماي، شاي؟ اخوي انا جيت هاي هسه جيت من الشغل، حتى غدا ما متغدى، قلت خليني اطلع لابو المرتضى، خلي اشوف دينات بكت الله يعطيني اياها. هسه انا ديناتك سهلة، الشهر اللي يجي اعطيك اياهم كلين، بس راح اجيب لك اخوي غدا. انت مو كل شهر تتوعدني يعني انت. على الشهر اللي يجي انا كله اعطيك اياه، نعطيك كله اعطيك اياه. ماكو ما شيء. اخلي لك ولا اربع. هذا الشهر اللي يجي أعطيك. يعني هاي حكايتك، يعني الشهر اللي يجي تعطيني اياها كاملات؟ حكاية الزلم ابغى، حكاية الزلم راح اقول لك بيها، يعني حكاية الزلم، انا على الشهر اللي يجي اذا ما اعطيتك اياهم كلها شوف. احنا هسه خلينا نجيب لك غدا، راح نصح هذا الغبي، ولك غبي غبي، تعال تعال، جيب لنا تمن مرق، شيء ايش عندك؟ شنو؟ جيب لنا تمن مرق، ايش عندك من هذا اكل؟ ابو مصطفى جوعان. عندي مرق عدس. والله اخوي ما اشتهي، انا هسه ما اشتهي حاليا. عندي عدس، عندي تمن، شو لا ابو مصطفى، ما يصير الا تاكل، روح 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 جيب له غدا، تمن مرق، امشي. خلصت، بس عدس وتمن. اي هو راح جيب له ما ادري. يعني عدس وتمن. اي امشي، عدس تجيب، ولك امشي يا معود، امشي، ايش قد خبصنا. هذا شنو هذا؟ هذا غبي، ما ادري شلون حامله والقهوة وياه والله. الله يساعد اخوي، شو تسوي؟ يا الله، تفضل. ولك شنو هاي؟ غير عدس وتمن، كان شو ولك تريد؟ لا لا لا، تعال تعال تعال. شنو؟ غير عدس وتمن. امشي. كان شو تريد؟ امشي امشي يا غباشة. شو اجيب لكم الجوع؟ شو اجيب لكم؟ طشاهن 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 اخوي. حلو، غبي، لا لا لا، امشي جيب لنا ماي، امشي جيب لنا ماي. اخوي جيب لنا بس الماي، كل شيء ما اريد. اخوي عيف على السحبه، هذا هسه انت راح تشرب بعد. والله اخوي ما اشتهي انا اشرب، بس جيب لنا يلا ماي، شيء، كل شيء كان. يا غبي تعال تعال. شوف ابو مصطفى شو يشرب، شو ياكل. تشرب؟ عمي جيب لنا بس شاي، لان انا جيت تعبان من الشغل. بس شاي؟ عاد اروح انا انام، ما يخالف. بس جيب لنا شاي؟ بس شاي. بس شاي، جيب لك شاي بسرعة. استغفر الله، والله غبا هذا يا ابوي، قل له جيب له هيك، روح جيب له ني. استغفر الله رب العالمين. هاك شاي، هاك شاي، وينك الشاي؟ هي الشاي، هي الشاي، افتح ايدك ايدك. ها شنو هذا؟ شاي شاي شاي. شنو هذا؟ عباس قال فضحتنا قدام الناس. تعال، شنو هاي شاي عمي، تعال. شاي، غير كل شاي. هاي. شاي. اخوي هاي الشغلة واقفة مرتضى. اوه مدام. اخوي هاي اعذرني الشغلة اخوي، واقفة. اعذرني اعذرني. والله انا ترى اعذرني، لا والله ما أقدر. بس ما ما اكون، بس ماي، بس ماي، بس ماي، بس ماي، بس ماي. لا والله اخوي هاي واقفة هاي الشغلة. لا، لا، أخوي، ما ما كانت واقفة، ما كانت هاي. غبي تعال تعال. والله ان شاء الله ويا الغبي هذا. تعال. شو تبي يجيب لك شغله؟ جيب لنا باردات وتجي، اذا جبت لنا شيء غير اشوف. يلا شيل. يلا بس بعد. اسمع شيل يا اخوي، هذا الله مشغله وياه، هذا ابو وسام ان شاء الله هنا وياه خرب يومه. يا اخوي، شنو من عامل عندكم؟ ما عندكم عمال انتم غير هذا؟ هي وهذا الشاب ابو وسام رخيص، 5000 يومي شغله ويعطيه اياه، ايش مرة عليه يومي من الصبح لليل. ماكو. لا، شنو الحكي هذا؟ لا. ماكو خدمات، ماكو تقدير انه. هنا كله هنا بالشارع قاعد يعني. يا الله، هات، تفضل تفضل، باردات. شنو؟ والله العظيم ما يصير، شنو تضحكون علي انتم؟ والله. والله تضحكون علي ولا بعد مالي. أبو مصطفى. وهذا اخوي، السلام عليكم، شلونك؟ شلونك؟ اخبارك؟ الله يسلمك. والله اخوي على ودك وجيت انت ترى. تدري بي هذا غبي، تدري بي غبي، هذا حاطينه. والله اخوي هنا. انا ما اجي ترى، بس انت لين جبت. لا، عذرنا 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 واحسبها. ها يا اخوي. قلت اخوي، قلت هذا ما عليك يا غبي، تعال تعال. تعال. يا مصطفى، هذا معود ولا سيارة نص. هذا غبي، هو حتى ابو مصطفى، حتى هذا غبي، انا غبي ما عنده عقل. هو حتى هو قاعد يعتذر من عندي. باردات. حتى شو اجيب لكم بعد؟ قبل طيب احكي احكي. غير الجو حار. خلينا نحكي خلينا نحكي. تدري حتى الغبي مالتنا اعتذر من عندك. ابو مصطفى سامحني هذا. لا، شو اسوي؟ اسمع، اي تروح تجيب الصبغه صبغ بالحكي، سمعت ولا لا؟ ايش عندك تجيب؟ يلا امشي امشي. والله يا اخوي مشكلة مشكلة يا مصطفى، شغل ماكو، قاعدين وانا تاني ديناتي هذا الشهر شو تجيب لي؟ انا ما اعرف. ابو مصطفى، والله انا لو عندي فلوس وهاي على عيني وعلى راسي، انا اجيب لك الراتب كله، بس انا تدري الراتب 100 200. يا اخوي والله شو اسوي لك؟ ما ادري. ايش هذا؟ والله والله خوف. والله. ابو مصطفى بس لا، ابو مصطفى قد ابو مصطفى لا. ما يصير والله، شنو تضحكون علي؟ لا ابو مصطفى. ما يصير. طول بالك طول بالك طول بالك. ما يصير والله ما يصير. طول بالك يا اخوي. يلا اخوي. اقعد طول بالك طول بالك ابو مصطفى، طول بالك، دقيقة دقيقة. هاي. اقعد. صاحبك هذا. تعال غبي، تعال تعال يا غبي، والله ما ادري شلون افتهم. طول بالك مصطفى، طول بالك على. انت شنو من البشر؟ انت شنو من البشر؟ انت شنو؟ فشلت وين الخطاب؟ شبطي. تعال شارف، اريدك نفخ نفخ بالحكي، سمعت ولا لا؟ الا نخليك هناك نفخ نفخ. وين ابغى عليك؟ عندك نفخ نفخ، يلا امشي، اخر مرة لك هاي. اخوي انت لا تحكي، ما يفتهم هذا. هيا. صح. احسب ما علينا، احسب يفتهم. علينا، احسب علينا. ولا يفتهم ولا يركز بشغله. احسب علينا يا اخوي، احسب علينا وما عليك. هي هاي الدنيا هذا بيها غباء وايد، بيها مخابيل، بيها كل شيء، كل شيء تطلع من هاي الدنيا. الله كريم الله كريم. ما يفتهم. لا يا اخوي، الله كريم الله كريم، الله يرحم الراحمين يا اخوي. هاي هي الدنيا كلها هيك، بيها غباء وبيها يا معود، واي ناس هيك صارت بيها من وراء هاي السوالف. والله اخوي انا هسه على ودك جيت هسه. على ابو العشيرة والعن والعن والعن، على ابو الخلفش والعن والعن ضب. تعال هنا نحاشيك. خير خو، ماكو. اقول لك امس خير خو، ماكو شيء يا سيدي. امس صار انا بيك، اسمع، انت راح تجيب لك بامك نفخ نفخ بالحكي، سمعت ولا لا؟ ها؟ داشتم و دارم توی عمر دوبارم بخوای.